بسم الله الرحمن الرحيم. فريق الوداد البيضاوي غادي يشارك في بطولة العالم، كأس العالم للأندية. يعني البارح جرت القرعة، يعني شفنا المجموعة اللي طاح فيها فريق الوداد البيضاوي: مانشستر يونايتد، اليوفي، العين الاماراتي. كيف كنشوفوا نعرفوا مانشستر يونايتد ولا اليوفي، الفرق اللي مدججه بنجوم كبار، نجوم عالميين. يعني هذه البطولة هذه قويه، يعني فيها احسن اجود لاعبين في العالم. يعني فريق الوداد البيضاوي خصو يمشي يشارك، وخصو مثلا يقوم في انتدابات الاماكن اللي فيها الخصاص، ويجب ترميم الصفوف. ففريق الوداد البيضاوي غادي يمشي يمثل الكره المغربيه، خصو يشرفنا ويمثل احسن تمثيل. وهذه فرصة هذه، ان شاء الله نتمناو يدوز ال deuxième tour ان شاء الله. يدوز ال deuxième tour ان شاء الله، الطموح ديالنا غادي يكبر. وهاد البطولة هذه غتقوم في امريكا ان شاء الله. كنعرفوا الجالية المغربية اللي في امريكا، مغاربة العالم اللي ديبلاصاو، لانه فريق الوداد البيضاوي كيمثل المغرب، ويعني قلوب المغاربة كاملين مع فريق الوداد البيضاوي ان شاء الله. فريق الوداد البيضاوي الان في البطوله، يعني كيتبان فريق عادي، يعني اللي مستوى ديالو نزل بزاف. يعني شفنا انهزم مع نادي مكناس اللي عاش 12 سنة في الهوات وفاز على فريق الوداد البيضاوي. حنا نتمناو ان شاء الله يتحسن دوره بعد دوره ان شاء الله، وان شاء الله نشجعوا ونديروا la motivation للدراري و concentration totale ان شاء الله، وما يكون على خير ان شاء الله. نتمنى حنا يطبقوا، يقدموا لنا واحد الطبق كروي جميل اللي كيشرف الكره المغربيه، ومن تما لتما ربي تما. راه الجمهور، كيف قلت لك، جمهور مغاربة العالم كامل راه لاعب المغرب، راه ماشي الوداد، راه كيمثل فريق الوداد البيضاوي، كيمثل الامة المغربيه، وجميع قلوب المغاربة مع فريق الوداد البيضاوي. ان شاء الله ندوزو لل deuxième tour ان شاء الله، ومن ثم يكبر الطموح ديالنا، و l'essentiel ينشرفوا الكره المغربية ان شاء الله. يعني تشوف هذه النتائج اللي ما غاديش مع فريق الوداد البيضاوي في البطوله، يعني تجديد جلد ديال فريق الوداد البيضاوي 95%، والمشاكل اللي كانت يعيشها. يعني ان شاء الله غادي في بطوله العالم نشوفوا فريق الوداد البيضاوي بوجه اخر، كيف شفنا المنتخب الوطني المغربي اللي مشى demi-finale في كاس العالم. وديما مغرب.